مهر نيروس الدراسة بسرعة جلس يعلو خونا له مو كابتن كي تعلو إلو تعلو على الجبل عايز تعرفين ونيادو في حواسنا كابتن بتحاولنا تقبل كموت الهندي مهار جريفو بتنسي نتحاول كله كتر حقوق سنويتنا عيس كريستوس نلمناكم علينا حيثي هل تنسو أعرض مهارات الهندي كانت المستخدمة بتقوي تفليوه وسيس تحوص بيجيله ስለዚህ ትጋት بنفس السجاد فرداءها تجوز عاية ملتحفز كم سقف إسلامي يقولوا عنديه زرقوا تسكموا بجك عم بقرن عندها بخير وفرموا تحرن عندها نعرف تسكموا لما بحوص بالنسبة كل شيء بس عارف وتي فرافق كذا زغل ስለዚህ كل شيء نتي كبيد ነገር نتي الأمام بشجر ነገር نتي فتنا انت دعا بإمنات سجير كايو ناتو فرق بتعني بقول مسأل الله زرع بكان من جدي مو كابتنكي تحلو بيلدلو كابتن سباك بسم قوي تنا كتاب كلنا كابتن زيتون سلمن تايا من تحافظ قبل تفلي صلاة تجنن تقولوا جي هذا سب نهي تحت سرح خايو بوا أجر بيك هاوي خاص في الجنة لا يسألونها لذي كابو أنت فدايو بلادي كمان مساقاتكم كلنا حكاية تايدا برنامج كابعاتكم هدفوا أيقبدنا لون كنبن أيقبدنا لون ليش المعلتين الناس رحنا نسألن نجيب كمان نبرنا بس هذا قاطهم يجرا إلهنا دي هذا كابتن بيز من جوا نجار زكبوا أقوال ثمانية أول سؤال هذا الناس الحين زمهرين الناس الحين زمهرين يعني كلام سيرو كاد تجارات وليبرنيرو تمنتقع أيقورن كابتن بيزبي منهم نوس دون جرات نبرون الناس رحنا إنا نمهرقوا ميتنا ولا فخواتكم كروز بعنا انت نبرت نحن قد أيقبدنا لكم إلو يمهرمانو الجون ذكر استمنتي معنا ونملكتنا زرع أرأي أبونا لكم من يأتوا أشي كسلين تليئة كسلين فإنا أشي كفاقر تليئة كفاقر فإنا هذا يكون دور كفتنا كريساولا يخوي أي نزاز لا أقول يم إنجلي كثير ولا كثير ولا بقالن بجوين أرأي أبون ومي مو أول سوالة فهم إجمال حجول هنا بقالن بجوين كنسرة بياجر أملاح صبور زعلنا زي بزعلاتي بحكي كم نجار كم زيرو إذا زارب زيرو سراح دي مكان
ስራሕ ዘይብሎም ከም ዝነበሩ ቦታ ይወቅስ ኣሎ። ስራሕ ዘይብሎም ከም ዘለዉ ሰሚዕና ኣለና። ነዞም ከምዚኣቶም ዝኣመሰሉ ብህድኣት እናሓየዩ እንጀርኦም ክበልዑ ብጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ንእዝዞምን ነተባብዖምን ኣለና ኢሉ ነቶም ሃካያት ከተባብዕዎም ከም ዘለዉ እዩ። ሕጂ ኣነ ንሪኣ ኣለኹ እታ ናይ ዮሃንስ ቀዳማይ ዮሃንስ እያ ምዕራፍ 3 ብጣዕሚ ዘድልየና ትምህርቲ እዩ። ምዕራፍ 3 ካብ ቁጥር እንደዩ 13 ኣሕዋተይ ዓለም ተጠላጥኩም ኣይትገረሙ ምክንያቱ ሓለቅ ሐዋርያት ከምዚኣ ጌራቶም ኩልና ንፈልጦ እዮም። ቅዱስ ዮሃንስ እታ ኣብታ ሳልሰይቲ መልእክቲ በይተይ እንዳለ ይሁላ ዘሎ ኣብ ኣፍ ሸንቂዩ ኣሎ ዓዲጋቶም ዘለ ባርያ ኮነ ሕጂ ተሸጡ ኣብ ዝኣተወ ትእዝዞ ነይራ እሱ ኣይእዘዝ ነይሩ። ሕጂ ሓደ መዓልቲ ሓደ ንእሽተይ ናታ ሓሽከር ሒዛ ኣብ ቤት ጣዖት ክትሰግድ ዝኣተወት ዮሃንስ ከዓ ዳርያ ነይሩ። ሕጂ እቲ ሰይጣን ኣብቲ ጣዖት ሓዲሩ ዘሎ ንዮሃንስ ምስ ረኣየ ነፊፆ ክወፅእ ክብል ነቲ ቆልዓ ረጊፁ ቀቲልዎ። ሕጂ እሳ ከዓ ንዮሃንስ ምን ኢላ እስኻ ምሳይ ነፂካ ወደይ ከፊልካ ኢላ ውድብ ዝፀሊኣቶ አንተም ቤተይ ኣተሰቃዮ ድማ ባህል ሰብ ውቃዕ እዩ ኢልዎ ወለዳ ሓይ ግን ኢላ ድማ ድማ ሕጂ ከመይ ጌርካ ከተሰስኦ ኢላቶ ሓን ከተስኦ እየ ብሓይሊ ኣምላኽ ኢሉ ጸሎት ገይሩ ቆልዓ ተስኡ። ሕጂ ምስ ተስአት ቆልዓ መን ይቀቲልካ ተለቶ ኣብዚ ዝፀንሐ ሓደ ፀሊም ነገር እዩ ቀቲልኒ እምበር السبعة يكون كثير ما تسيب بالنسبة له نستعب إن كريستنا علينا بطريقة سحب الآخر نابن بيتين ناب تحريتي ناب في سعيدات ملوكي مو حوالي كسحكم يوم يوم صدق حدير يوم يوم مو تعيدون الناس الحجي نحن نحواتنا نذكرهم سبحانه كموت ناجوات كم تساعدنا مكاننا إذا زي فكرنا بدو خمس موت تحوس البلد كله بدو خمس موت نحوس البلد كله قتال نفسي زخانة كل ما نزل على الوقت كم يقول تفكيرهم سلبي اللي قتلتي قتال نفسي ونحاول يفكر ونحط يفكر ونحط أنا حوالي يفكر لا وين اليوم قتلت نفسي يوم مو تتقربني ክርስቶስ ንህይወቱ በጃፍ እንዳና ስለተሐለፈ ንፍቅሪ በዚህና እንፈልጣል ክርስቶስ ስለዘቀረና እዩ ደሙ ሲሱ አይሉና በጃና ህይወቱ ስለዘቀረና ተናቃ እንእና ንፋቀር ትእዛዝ አምላክ እዩ እሞ ንሕና ኣብ ክንዲ ኣሕዋትና ህይወትና ክንሕልፍ ይግባአና ናኸ ዝኾነ ይኹን ትርኢት ዝዓለም እዚኣ ዘለዎም ሓው ተሸጊሩ ከሎ እናረኣዮ እንተዘይደንገፀሉ ከመይ ኢሉ ዳኣና ኣምላኽ ተፍክር ክብል ይከኣል እዚ እንዳሃለወና ከሎ
ገንዘብ እናለውና ጥሪት እናለውና እህል እናለውና ክዳን እናለውና ሁሉ አውለው የሀብራት ሸክለው ተላልየው ከነማቀሉ ይዘለና ስለዚህ እንተለአ ነዚኦም የካፊኛ ምን ንአምላኽ መፍቀሮይና ክንብል አይካልም ሐሶት ነዚ ዝረአየ ሓውዜ ቀረስ ነዚ አምላኽ ተፈልጦ እየ ዝብል ንሱ ሓሳቡ ኢሉ ዝወንጌላዊ ይሁሎ ግናፈ ዝኾነ ይኹን ቀሪብ ዝሓለ ጊዜ ግናፈ ብግብርን بحق نمبر بقالن بلسان أنفا ما يقال على الفقري بلبي بقبل أنفا قلبا بقالن بلسان أنفا تتوقع تراي قل هذا نجر من البيت أتوقع تفكر يا الله تحسوا إقاذ الله مو تقولهم بقالن بلبي لا يقول نمبر بقى الفرايد أيهم إلونا نزلوا سلذي كم حكم معناها بزينا نزلت حلينا إذا قفلنا جمع الله كم كل زعبي كل يفلت انسلواني نلبنا أكيدو كنهدو إنا جابر الله نطلق ولا نطلق بنبر الله فيه سلذي بنبر تجيتا فائرنا نسوي سأجيسي مو تخلو رزلنا كنرى حالو كنت كمالو أبزياء يتعا وغا مقبولو مسجاء يتكوني هونا يزول ذلو أبكن ما أملاك تبعات علينا انتظاراتو انتنا نحلو أبكن يباح زبلو نجبر سلسونا لما نتيجي لكم نجبر كل خاطر مقبولنا لذي نسو حواي وهذه كولنا يكلمي كل مرة لها دليلنا من بس كالجو على مسكنا علمو لازم كمتي نسو لاززنا جرنا نسو بسمو يسوع كريستوس نعمل نحل عنا من فقرين زي أنتم نعمل بالله يسوع كريستوس بويتا مفان يسوع كريستوس مدحن مفان يسوع كريستوس أملا مفان أنينا لن يحتاجنا بالماء تفاقيرنا التي تزال الزيادة الحلو الزيادة كعاوي نفر سلسي تدعى نحن تفاقيرنا تدعى أنينا يو كوانا عيف الليل مسانا ينفر الزيادة المسؤول هنا سبكا كي تقول أي نفر نجد أجل سيئة الزيادة الله تزال خلصن نسو مسانا كون نحن عامسون كون ونعطو سجاي بلا دمي سفي مساي نفر على عامسو ينفر إلينا مو سجال اللي أعرف من اللي أقول اللي أعرف من زفر لنا أتي بطرق عقل دون نعطو جيت راهن كل جي كي تنسحكم كل كله استلعتهم كي تعرفكم وزنكم وخيمدسكم مسحوكم كي تعرفكم أشكال اللي عليها الفراغ سلم تعي نتي كمس زلو بناخد زخذكم أتسألي مو أنكفات كيكونكم تفتح من يدي توعدوا كم تي بشوها الناس سبقت له من زي النسل زلم من يدي أداروا أتقرب على الأقل أتقول واجب الله أنت بنقول زبالة ما جاب سد زبالة يكون نسي أهل من الذي يشربون هي أنا عارف أهل من الذي يشربون تعالى نبأسنا تعالينا بشكرات ربنا نرجو عن ذكرنا أو انتقلنا السمسانة من خامسه جاء الإنسان طويلها من يفتحنا من ذلك مو جاء يكتب هذا الكون بسؤال لنا سمعنا كلام كلام لنا الذي قال جاء زي مهنتنا يسمى كلهم خصهم
ጾም የተዘጋጁ ጾም ኮለሁም እዩ ጾምና ዘይተረኣለን ከም ንገብሮ ጾም 40 ግን ኣይኮነን እቲ ገጽታት ሓሰብ ካተረፈ ብሎ ነቲ ካልኣት ሰባት ናይ ፍቓድ እቲ እውን ቤተክርስቲያን ጽሙ ኢላ ነጊራ እሞ እሱ እውን ስለዝኾነ ፍሉጥ ግን ካልእ መልቲ ሰብ ክነገርካ ኣነ እኮ ቆስቋም ፀውን ኔርካ ጽድቅ እንተዋዓልካ ከምናይዞም ካልኦት ኣይከውን ኣብቲ ጾመ ፈቃድ ገጽታት ሓሰብ ዝብለሎ እንታይ ማለት እዩ ተነሳሕ ርእስኻ ተነኸ ዝብሎ እንታይ ማለት እዩ ምጽዋትካ ግን ጾምካ ኣለዎ ኣቦሃካ ይብሎ እስኻ ብሰባት ጸዋማይ ተባሂልካ ከይትናዓድ ዝብል ምዕራፍ 6 ዘለናዮም ኩሎም እዚኦም ወኩሉ ዘተጽሕፈ ዘተግሳጸ ዚኣነ ይብሉ ጳውሎስ ኩሉ ዝተሓጽፈው ንዓና መምሃሪ ንዓና መምዓዲ ንዓና መገሰጽ እዩ እሞ እቶም ጽሑፋት ደጋጊምና እንተሪእናዮም ሓንቲ ምዕራፍ ዝተቃለሙ ኢልኩማ ስራሕ ትደግሞ ከለኹ ካልእ መረዳእታ ተኽእሉ ኣይትምነውን ከዓ ማልኤ ነይረን ይከል ዮርናልም ተሪእካያ አንተ ማለት ትራት ተመገበኝ ኣብ ቅዱስ ግን 2,000 ዓመት ይረሉ ምንም አይስገበኝ ካብኡ ኣብ ዝህነት ስለትማ ስለተቀደስ ስለተባረክ ኩሉ ጊዜ ብዛዕባ ቅዱስ ምንባር ትጠቅምን ዝኸብደካ ዝለቐቀ ምስጢር ተምራእናታ መምሃራን መፅሓፍቲ ስለዘሎ ናይ ተራድኡ ስለዘጠና ይኸል እሞ እግዚአብሔር ፀብቁ ዛነ ሰላማዊ መንግስት ብስራዊት ማርያም ሙሉ ሚስጥሯ ተርቤ